السلام عليكم، أنا اسمي ياسين. النهاردة هعمل لكم فكرة حلوة إن شاء الله تعجبكم. نجيب إزازتين مية، واحدة بالشكل ده وواحدة بالشكل ده. لما نحط حاجة في العجين ونقطع الإزازة بالشكل ده، قطعناها بالشكل ده، نخرمها عشان المية تجي. حطينا الحجر عشان الطيور تقدر تشرب. دي فكرة النهاردة، وإن شاء الله الفيديو يعجبكم. وحطوا اللايك والاشتراك